وآل بيت محمد الطيبين الطاهرين. Open book لشركة روعة المناسك للحج والعمرة والزيارة من فندق الإقامة كونكورد باب الملتزم. موعد رحلتنا القادمة بإذن الله تعالى 8/12، عمرتان برحلة واحدة، الله ولي التوفيق. جمادى الأولى وجمادى الثانية إن شاء الله. بالعافية على قلوب معتمرين الكرام. أبدي لي من السوق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. تعال علي، تعال على ايدي جاي. يدللون ضيوف الرحمن، والله لي التوفيق. اخوكم وخادمكم الحاج ليث السعدي. بالعافية بالعافية، هنيئا هنيئا. تعال عندنا، عندنا الفاصوليا اليوم. خدمتكم شرف لنا والله ولي التوفيق. عندنا هنا البانيه، تعال على قسم المقبلات. تعال هنا على قسم الفاكهة مال الغوطاء لضيوف الرحمن، يدللون قدام لهم احنا. بالعافية. سارعوا في تسليم جوازاتكم والله ولي التوفيق. موعدنا ان شاء الله 8/12، عمرتان برحله واحدة. خدمتكم شرف لنا والله ولي التوفيق.